طبعا مع نهاية 2024 ينتهي التشالنج اللي أنا كنت عامله، ولكن ما ينتهيش الفكرة نفسها إن أنا أفضل مكمل. أنا عارف إن 5 أيام اللي فاتوا ما نزلتش خالص، ده نظرا لأن عندي شغل كتير جدا، فما قدرتش إن أنا أعمل أي فيديو. أنا أولموست ما كنتش بنام وما زلت، لأن لسه عندي شغل كتير جدا، لأن إحنا في السيزون نيو يير وكده كريسماس، فشغل كتير جدا تو ذا بوينت إن أنا حتى مش قادر أصور فيديو اللي هو ما فيهوش أي حاجة، أفتح كده وأتكلم بس وفقط لا غير يعني. ولكن مش مشكلة، ده مش معناه إن أنا هوقف خالص. 5 أيام نرجع تاني عادي، مفيش مشكلة، وراناش أي حاجة، ونعود بهذا التشالنج. ده تشالنج ده في حد ذاته، الفيديو ده تشالنج، لأني بتشالنج نفسي إن أنا أتكلم لمدة أقل من 3 دقايق، ولكن كده يعني ورا بعض، مش هعمل إيديت، مش هعمل أي حاجة. أنا مش مشغل أصلا أبلكيشن يوتيوب ومصور من الكاميرا على طول، علشان حتى مش هقدر أوقف وأكمل. فأنا هفضل بتكلم كده، قلت شوف لما هتلخبط هعيد تاني عادي، مفيش أي حاجة. الحاجة اللي أنا كنت عايز أقولها هي إن أحيانا أنت بتبقى عايز، أنا مش عارف، قبل شهر 12 ما يخلص، مش عارف عدد سبسكرايبرز قبل شهر واحد، أول يوم من أول يوم في يناير أنا هعمل كل يوم فيديو، مش عارف إيه، كذا كذا كذا. ولكن عادي الخطط بتبوظ، فأنت كمل عادي جدا، مفيش أي حاجة، مش بالضرورة يوم واحد واحد خلاص أنا هبدأ سلسلة كل يوم هعمل مش عارف فلوج لمدة 365 يوم. ولكن دي فكرة حلوة يعني، لو عايز تبدأ تعملها اعملها فورا. يعني فكرة الديلي أبلود بستوري دي، ديلي فلوج، ديلي مش عارف ايه، دي بتبقى جامدة جدا. ديلي بروسيس، فاهم؟ ديلي بروسيس. أنا هتعلم ألماني دلوقتي يعني، أنت هتحتاج أكتر من 365 يوم، ولكن فكرة دوكيومنتيشن للبروسيس كده أيا كانت إيه هي، تبقى فكرة جامدة جدا. بص أنا وصلت دلوقتي لدقيقتين ونص وأنا بتكلم على طول، فتمام. آه، نفسي أنا، بص يعني أنا بتمنى حاجة إن أنا أتعلم كده أتكلم على الطول كده من غير مونتاج زي محمود إسماعيل. هو ممكن يقعد 10 دقايق عادي يتكلم في كذا موضوع ورا بعض، مش هيقف يتلخبط في النص يعني. فهو ده اللي كنت عايز أقوله لك، إن أنا برضه عادي مستمر حتى وأنا وقفت 5 أيام، وبكده أنا وصلت ل3 دقايق.